السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وصحة جيدة ان شاء الله بحول الله يا ربي. هنا عندي واحد الدجيجه بلديه بغيت نرقدها في الطويجين. سمحوا لي، كيسحب لي التليفون كيصور، لقيت التليفون غير طافي. يعني فاش درت الاقامة هنايا راه نقيت الدجيجه بعدا، نقيتها البارح ودرتها في الثلاجة باش تنشف مزيان. هنا لالا درت عليها شوية العصير الحامض ودرت الحامض المصير كما كنعرفوا الدجاج بلدي. درت الثومه هنا درت واحد 4 ولا 6 ديال الضفران ديال الثومه، دوك الدروسه ديال الثومه حكيتهم. درت القزبر ومعدنوس غير شوية، من بعد اللي غنزيد الربيع. وهنا درت شوية البزار، شوية السكينجبير، شوية الخرقوم، ودرت المساخن، القعقله وبسيبيسه، داكشي ديال الدجاج يعني مسيخنه ديال الدجاج. ودرت الضامه ديال البنه ديال الزعفران، ورقدت الدجاج هنا في شوية زيت الزيتون وزيت الرومية العادية كما كنقولوا، وشوية المليحه، وخليتهم هنا. هادو راه دوك الكوينصات كيعجبوني. هنا الدجاجة تبارك الله شو شحال لقينا فيها ديال البيض مسكينه، كما كنعرفوا الدجاج البلدي راه كيكون فيه البيض بالجهد. وصافي، وغادي نخليه يتشحر مزيان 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 حتى كيتشرب، وغندير عليه البصله والزبيب. هادشي باش تشهيت نطيبو. دابا الوالدة ديالي كما كنعرفوا كانت مسافرة واحد الشهر هي والوالد مساكن، الله يجيبهم على خير طريق السلامة، راهم يلاه غير ركبوا في الكار. وبغيت نطيب لهم هاد الطويجين يجيو ان شاء الله يلقاوه موجود. خلوكم معايا حتى الاخر. غنشوفوا دابا هنا اللحيمات راه تشحروا، غنشوف شفتوا، بسم الله. هانتوما دوك البيضات شفتوا ديك المصيره، هنا غنقلبوه باش يتقلى مزيان يتحمر من الجهة الثانية. خيط حتى هو هكا. هنا ديك الكبيده وهذوك البيضات نحطوهم هنا في الوسط. هكا نقادهم في الطويجين. هنا غندير الربيعات من الفوق، قزبر ومعدنوس قطعتهم. راني خدامه بايد وشاده التليفون بايد وحده، ولكن الرويحه اللي طالعه يا سلام ما نقولش لكم واحد الرويحه كي دايرة البنات. ها نتوما البنات حطيت التليفون حتى قطعت هاد الحبة ديال المطيشه. المهم هاد الطريقة اللي وجدت معكم ديال الدجاج بلدي راه كتجي يا سلام، والله كتجي رائعة، كيجي واحد اللذة فيه ما تشبعيش منه. غنحط هاد البصيله بسم الله. وهنا الطاجين ما عنديش الفاخر، درتو على البوطه، ولكن عافية مهيله مهيله بزاف تتبغي تطفى. فاش حطيت البصله غندير عليها الزبيب دابا او العنب، كل واحد كيفاش كيبغي ينطقو. نحط القشرة ديال البصله. شوفوا البنات هنا الطويجين ديالي هو هذا، غنخليه على عافية مهيله بزاف يطيب على خاطرو. هنا العنب ها هو سلقته، غادي نصفيه ونحطو فوق الطاجين. ها نتوما البنات ها هما صفيت هاد الزبيبات. هما الطويجين ديالي هو هذا. بعد ما يدخلوا الطياب مزيان غنزيد عليه ديك البطيطه ويجي يا سلام. ها نتوما البنات الطويجين راه كيطيب، شوفوا ها نتوما شوف. عرفتي البنات واحد الرويحه طالعه يا سلام يا سلام كتشهي، ما شهيتكم سمحوا لي. شوفوا هنايا خديت واحد الطريف من الدجاجة لقيتها طابت، شفتوها يعني صافي راه الدار قرب يوصل ان شاء الله باش نحطوه. ايوا كنتمنى الا عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنسونيش من les likes، من les commentaires ديالكم يكون زوين بحالكم. واللي ما دايرش abonner تابونا عندي فضلا وليس امرا، وشكرا لكم البنات.